يعطيكم ألف عافية. شو أخباركم؟ اليوم حلقتنا رح تكون عن المسلسل الرجعي التخلفي المقيت المسخ باب الحارة، الذي رد سوريا والمنطقة مليار سنة إلى الوراء. لماذا رد هذا المسلسل سوريا والمنطقة مليار سنة إلى الوراء؟ لأنه زور تاريخ سوريا ودمر سوريا. هذا المسلسل زور تاريخ سوريا لأنه يتكلم عن مرحلة سوريا على أيام الاستعمار الفرنسي، وتحديدا الثلاثينات من القرن الماضي. ولماذا زور هذا المسلسل تاريخ سوريا والمنطقة وتحديدا سوريا؟ لأن في هذه المرحلة كانت توجد أحزاب ونساء ورجال ينزلون للتظاهر ضد الاحتلال الفرنسي، وتحديدا من أجل استرداد لواء اسكندرون السوري من تركيا إلى سوريا التي باعته فرنسا لتركيا. والطلاب والطالبات يدرسون في جامعة دمشق وتحديدا الطب، والإنتاج السوري يعرض في معارض العالم وتحديدا في العاصمة الفرنسية باريس. وكان لا يوجد ضرب الصفرة، والنساء لا تلبسن الملايات، والرجال لا يلبسون السراويل كما لبس أبو محمد الجولاني الإرهابي وعصابته السراويل عندما دخلوا دمشق في 8 ديسمبر 2024. لماذا هذا المسلسل دمر سوريا؟ لأن النساء لا تخرجن إلا برفقة والدها وأخوها وزوجها. التسويق لمنطق مدارس القبيسيات الدينية، إعطاء أهمية لوحدة الطوائف المنغلقة والمتخلفة، مثل وحدة موقف المتخلف لأم جوزيف المسيحية مع نساء حارة الضبع المحمديات، إعطاء أهمية لرجال الدين المحمديين من الشيخ عبد العليم إلى الشيخ فكري إلى الشيخ سمعو، تشويه فكرة الجاسوسية كما تعودنا على الجاسوسية الحقيقية في مسلسلات رأفت الهجان، وفي دموع في عيون وقحة من مثل هذا المتخلف ستيف إلى فكري. الترويج لمنطق الحارات الضيقة من حارة الضبع وحارة أبو النار وحارة الماوي التي تسوق لمنطق الكانتونات إلى الميليشيات الخارجة عن القانون كما وجدناها في مسلسل بالحارة في منطقة الغوطة بقيادة أبو حسن. وللأسف إن هذا المسلسل هو من إنتاج قناة الMBC السعودية. وللأسف أيضا أن قنوات المقاومة والممانعة، إن كان المنار أو التلفزيون الرسمي السوري على أيام البعث، ساهموا بالتسويق لهذا المسلسل من خلال عرضه لهذا المسلسل الذي أسميه أنا مجرور الوسخ وليس باب الحارة. فراس مهنا من الفرزول، مواليد عام 1980.